Alors, et 3, l'intégrale de 1 plus x exponentielle x fois coordonnée tangente de ln de x plus exponentielle x sur x dx. Alors, l'intégrale كيف غنديرو ليه؟ افون ما نحسبو اول حاجه غندخل هاد اكس هنا ونقسم عليها. غتجيني سنا غير كو الانتيغرال ديال 1 لاكس، غندخل اكس هنايا زائد اكس اكسبونونسيال اكس سيغ اكس، يعني هي اكسبونونسيال اكس غتبقى طونجونت ديال ln اكس زائد اكسبونونسيال اكس دي دي اكس. انا خاصني نحاول نكتب اف دو اكس دي دو اكس على شكل جي ديال في دو اكس فوا في بريم دو اكس دي دو اكس. كاع لي ميثود بثلاثه ما سلكونيش الكالكيل ديريكت لانتيغراسيون باغ بارتي لا ديكومبوزيسيون مون سامبل. باش نخدم شونجمون دو فاريابل هي اللي غتسلكني في هاد الانتيغرال. الوغ خاصني نكتب اف دو اكس كوم الانتيغرال ديال جي ديال في دو اكس وفي بريم دو اكس دي دو اكس. صافي خاصني نستطيع نلقى في دو اكس اي جي. صافي انا كون كان عندي غير الانتيغرال بوحدو ديال طونجونت ديال اكس دي دو اكس، كون كان عندي غير هاد الانتيغرال هذا غنحسبو هاد الانتيغرال شنو طونجونت هو السينيس دو اكس سيغ كوسينيس دو اكس دي دو اكس. إلا ديريفيت هذا كالكيل ديريكت. إلا ديريفيت كوسينيس شناهي؟ لا ديريفيت كوسينيس هي موان سينيس. ها سينيس خاصها غير واحد موان هذا هي بليس دونك هي موان. شناهي موان سينيس اكس؟ هي ديريفي ديال كوسينيس اكس. ها هي شوف هنايا على كوسينيس اكس دي دو اكس. شحال تساوي؟ هذه هي موان. شناهي لا ديريفي ديال فالور ابسولي، لا ديريفي ديال الان ديال فالور ابسولي ديال اي شناهي؟ ديال هادي وديال هادي هي اي بريم سوغ اي. دونك شناهي بريميتيف ديال الان؟ دونك هي ناقص الان ديال فالور ابسولي ديال كوسينيس اكس زائد كونستانت. انا خرجت الانتيغرال، ولكن واش طالبين طونجون ديال الان دو اكس ديال اكسبونسيال اكس. دونك المشكل فين عندي في الطونجون ديال الان اكس ديال اكسبونسيال. المشكل داخل. الوغ نجرب ناخد في دو اكس هي الان دو اكس زائد اكسبونسيال اكس. مزيان جيت ناخد في دو اكس هي الان دو اكس زائد اكسبونسيال اكس. واش تفيريفي ليا لي كونديسيون ديال التيوريم؟ واش تفيريفي لي كونديسيون يعني دو كلاس سي 1 ستريكشن مونوطون اسكي دو كلاس سي 1 بعدا واش دو كلاس بعدا ديريفي ديالها شناهي في بريم دو اكس. هنا راه كالكو سوا اكس نسيت مكتبتهاش كالكو سوا اكس سوبيريور ستريكتومون ا زيرو، حيت ما نقدرش نقسم على اكس اللي كان تيساوي زيرو والان خاص تكون ستريكتومون بوزيتيف. ها هي دونك في بريم دو اكس غتساوي ديريفي ديال الان هي ان سير اكس زائد اكسبونسيال اكس هي كالكو سوا اكس سوبيريور ستريكتومون زيرو. هادي الان هادي في دو اكس وهادي ديريفي ديال في دو اكس. اسكو في دو اكس دو كلاس سي 1 اسكي بعدا دو كلاس سي زيرو يعني واش كونتيني؟ هادي كونتيني. ثاني حاجه اسكو لا ديريفي بروميير اكزيست؟ ها هي اسكي لي كونتيني؟ هادي كونتيني ولا كونتيني كالكو سوا سوبيريور. دونك سا امبليك بان دو كلاس سي 1 اسكي لي ستريكتومون مونوطون. ها هي في بريم دو اكس غتساوي ان سير اكس زائد اكسبونونسيال اكس كالكو سوا اكس بوزيتيف. هاد لو تيرم كيدير اكس بوزيتيف دونك واحد اكس بوزيتيف زائد اكسبونسيال ديال كالكو شوز بوزيتيف هي بوزيتيف. دونك سا سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. دونك هادي ديما موجبه. دونك كيدير اف ستريكتومون كرواسونج اي ستريكتومون كرواسونج يعني تتفيريفي ستريكتومون مونوطون. مارش ناخذ الفاريابل ديالي في دو اكس هي ان دو اكس زائد اكسبونسيال اكس. الا خدت هذا والفاريابل خاصني نكتب اف دو اكس كوم جي ديال في دو اكس هو في بريم دو اكس دي دو اكس. في بريم دو اكس شحال خاصها تكون عندي؟ خاصني نضرب فيها هي ان سير اكس زائد اكسبونسيال اكس. نضرب فيها هنايا هي ديجا هي عندي مقاده. دونك الانتيغرال مقاد. دونك الانتيغرال شنو هي؟ الانتيغرال ديال طونجونت ديال الان دو اكس زائد اكسبونونسيال اكس وها هي ديجا كاينه مقاده. دونك هي ان سير اكس زائد اكسبونونسيال اكس دي دي اكس. صافي سا مارش. و تنجي دابخي التيوريم اش تقولك؟ ناخدو ايكغيك في دو اكس اون بوز ايكغيك ايكال شنو؟ ايكال في دو اكس هي لان اكس زائد اكسبونونسيال اكس لان اكس زائد اكسبونونسيال اكس. هادي اول ايطاب مهمه. ثاني ايطاب مهمه تنكتب دي ايكغيك هنا تندير شو سيرفي نحط دي اكس هنا باش ندير في هادي هي ان سير اكس زائد دير دي اكسبونونسيال اكس اكسبونونسيال اكس. ثاني ايطاب مهمه هما دوز ايطاب مهم. ثالث ايطاب ما كايناش ما عنديش لي بون. صافي تنجي تندير اي 3 شو تساوي هي شناهي فيما يبان لي الان دو اكس زائد اكسبونسيال اكس نعوض بايكغيك هي الانتيغرال طونجونت ديال الان دو اكس زائد اكسبونسيال اكس هي ايكغيك. دونك طونجونت دو ايكغيك ان سير اكس زائد اكسبونسيال اكس دي دو اكس سي ريان كو دي دو ايكغيك
يلا حسب لي الانتجرال ديجا ساهل عارفو انا. الانتجرال ديال طونجونج اكس لقينا بانه هو ناقص الان دي كوسينيس اكس زائد كونستونج. هنا عندي اكس انا عندي ايكال نحط ايكغيك، دونك ناقص الان ديال فالور ابسولي ديال كوسينيس ايكغيك فالور ابسولي زائد كونستونج سا مارش. الوغ تدير هنايا كوكو منساوش كونستونج ابارتين ار، دونك تساوي سا مارش. قلت الشونجمون دو فالور نستعملو دو فوا حيت عندي انتيغرال باش نلقى البريميتيف ماشي باش نحسب لا سيرفاس، دونك نستعملو باش ندوز وباش نرجع. دونك ايكغيك شناهي عندي انا هي الان اكس زائد اكسبونسيال اكس غنعوضها، دونك هنا ناقص الان دو كوا دو كوسينيس ايكغيك سو ريان كو شناهي ايكغيك هي الان اكس قلت لكم هي الان اكس زائد اكسبونسيال اكس. نسد هادي ديال هادي وفالور ابسولو نسد هادي زائد كونستون، دونك هادي اي 3 ديالي ساهلة ماماكش. قالك بان اي 3 خاطئة، ديري في اي 3 غتلقى هي ان سا اكس زائد اكسبونسيال طونجونج. انا غنزيد لك كالوم عندي ها هي نديريفي الان شناهي لا ديريفي ديال الان اي. انا باقي ديجا كاتبها لا ديريفي ديال الان اي بريم هي اي بريم سيغ، دونك تساوي اي هي هادي، دونك نحطها واحد الموا منساش. دونك هادي هي اي غنحطها هنايا هي كوسينيس فالور ابسولي مع الفالور ابسولي غتمشي الفوق والتحت دونك غطير، دونك هي كوسينيس الان ديال اكس زائد اكسبونونسيال اكس. دونك هنا غنحط لا ديريفي ديال هادي، دونك غنحسبها ديريكتومون حيت معنديش لي سباس. عندك لا ديريفي ديال كوسينيس اي شناهي هي الخوت غنكتبها لكم هي اي بريم فوالا ديريفي ديال كوسينيس اي بريم فوالا ديريفي غنكتب لكم باش متلفوش فوالا ديريفي ديال اي. هنا كانت عندنا مرة لا ديريفي ديال كلشي، دابا لا ديريفي ديال كوسينيس هي اي بريم. لا ديريفي ديال كوسينيس شناهي هي موان سينيس واحد المواجه يخرج لنا هي سينيس ديال ساماش. دونك لا ديريفي ديال كوسينيس ديال الان دو اكس هادي هي اي عندي كلشي، دونك نديريفي هادي، دونك هي الان دو اكس زائد اكسبونونسيال اكس بريم ها هي الخوت، وغنديريفي كوسينيس ديال هادي قلنا ديريفي ديال كوسينيس هي موان سينيس مع هاد الموان هي بليس سينيس ديال الان دو اكس زائد اكسبونونسيال اكس سامارش. هادي لا ديريفي ديالها شناهي ديريفي ديال الان اكس هي ان سوغ اكس، وديريفي ديال اكسبونونسيال اكس ريان كو اكسبونونسيال اكس، وديريفي ديال السينيس هو السينيس ماشي لا ديريفي السينيس سوغ كوسينيس هي الطونجونج ديال الان دو اكس زائد اكسبونونسيال اكس. هادي هي لا ديريفي هادي ديال الاطراف هي اللي كانت عندي في الديبار. دونك داكشي اللي صحيح صافي. الوغ انا باش درت لكم هادي باش نبين لكم بداكشي لقيت صحيح، ولكن كاين واحد البروبليم انا هنا ما قلتوش. كاين واحد البروبليم هنايا كاين في لو تيورام، هنا كاين شي حاجه في لو تيورام خاصني نفيريفيها ما فيريفيتاش من لي كونديسيون، واخا الانتيغا خرج لي صحيح ولكن كاين شي حاجه ما فيريفياش تما خاصني نفيريفيها. قلبوا عليها حاولوا تلقاوها. اسمنا اي 4 قالك الانتيغا entre 0 1 exponentielle 2x sur 1 plus exponentielle x dx. الوغ شنو هو الشونجمون فاريابل اللي خاصني نستعمل هنايا؟ شنو هو الشونجمون فاريابل خاصني نستعمل؟ ما عمري خليتكم لو تيوري كنت درت ديجا في الكور وغنعاود هنايا كنت ديما تنكتب نعاودها. جو soit j'ai une application définie de J dans R continue s'il existe une application phi de I dans J, une application de grâce c'est un strict changement tu alors quel que soit A ou B appartient et l'intégrale entre A B de J de phi de X fois phi prime de X de X égale l'intégrale entre phi de A phi de B J de Y de Y avec Y phi de X. هذه هي التيوريم ديال الشونجمون فاريابل. Alors pour هاد l'exemple l'intégrale entre 0 1 de l'exponentielle de x c'est 1 plus exponentielle x d de x. Alors اول حاجه تنشوف هاد الانتيغرال اش يبان ليا l'exponentielle de x ce n'est rien que exponentielle x carré. Donc هذه هي l'intégrale entre 0 1 de quoi d'exponentielle x le tout carré sur 1 plus exponentielle x d de x. Alors انا كل كان عندي تنشوف الانتيغرال مزيان وكان عندي الانتيغرال entre 0 1 de exponentielle x sur 1 plus exponentielle x d de x. كل كان عندي هاد الانتيغرال شنو هو الانتيغرال 1 plus exponentielle x هادي اللي بيتها exponentielle x donc ce n'est rien que l'intégrale entre 0 1 de 1 plus exponentielle x prime sur 1 plus exponentielle x d de x. والبريميتيف ديال هادي شنو هي الان ديال 1 بليس اكسبونونسيال اكس فالور ابسولي ولكن 1 بليس اكسبونونسيال ديما موجبه بلا ما ندير فالور ابسولي اونتر 0 1 وهي خرجت ساهله فهمتيني وهي تساوي خرجت ليا ساهله. ما المشكلش عندي اكسبونسيال اكس لو تو كار. شنو الهدف ديالي انا خاصني الانتيغرال ديال اف دو اكس دي دو اكس نكتبو على شكل الانتيغرال ديال جي ديال في دو اكس فوا في بريم دو اكس دي دو اكس خاصني نكتبو على هاد الشكل يعني نلقى في دو اكس. شنو اللي خلق لي المشكل هو الاكسبونونسيال اكس واحد شايط
علاش ما ناخدش فيدو اكس هي اكسبونونسيال اكس؟ لاخاطش فيدو اكس اكسبونونسيال اكس ديريفي ديال فيدو اكس شناهي؟ هي اكسبونونسيال اكس. حنا دابا يلاه تنخدمو كيفاش نعرفو شونجمون دو فاريابل. صافي غنساليو هاد 8 لي زيكزومبل وديك الساعه غندخلو في تمارين اخرين، يعني شاك انتيغرال كيفاش ندير ليه شنو الشونجمون دو فاريابل ديالو بالضبط. صافي دابا حنا غير تنشوفو كيفاش نتعلمو نعرفو الشونجمون دو فاريابل. الوغ في بريم دو اكس اكسبونونسيال اكس صافي اسكو في دو اكس دو كلاس سي 1 اسكو دو كلاس سي 0 يعني كلاس سي 0 تساوي واش لا فونكسيون كونتيني. Ça marche. Est-ce que exponentielle x continue? Donc في de x de classe C0 de classe C1 je dois bien la dérivée première existe et continue. La dérivée première existe. واش continue exponentielle x continue. Donc في de classe C1. ثاني حاجة est-ce qu'il est strictement monotone؟ la dérivée exponentielle x ديال الموجبة دونك هذه تزايدية. أنا عارف أصلا بأن الجراف ديال l'exponentielle x داير بحال هكا دونك تزايدي دونك كرواسون دونك يلي ستريكشن مونوطون. دونك عندي الحق ناخذ في بريم دو اكس اكسبونونسيال اكس مزيان سا مارش. الوغ لا ديريفيت في بريم دو اكس اكسبونونسيال اكس دونك نكتب هنايا في بريم دو اكس دونك تساوي هذه هي انتيغرال نتخ 0 1 اكسبونونسيال اكس لا ديريفيت دي اكس مزيان. انا اصلا عندي جوج غنخلي واحد هنا نحط واحد هنا ممكن يعني نقسم على اكسبونونسيال اكس هاد اكسبونونسيال اكس اللي زدت هنا غنقسم عليها هنا ونختزل من هنا غتبقى لي اكسبونونسيال اكس سيغ 1 بليس اكسبونونسيال اكس مزيان. نكتب اكسبونونسيال اكس وحده هنا وندي وحده هنا حيت عندي جوج مزيان. دونك شونجمون دو فاريابل غندير هو ايكغيك ايكال في دو اكس اكسبونونسيال اكس دابخي الكور دابخي التيوريم ايكغيك في دو اكس دونك اون بوز ايكغيك اش تساوي هي في دو اكس هي اكسبونونسيال اكس. اول ايطاب مهمه. ثاني ايطاب مهمه شناهي؟ تنحط دي دو ايكغيك هنا تساوي تمشي نكتب دي دو اكس هنا وتندير في ايكغيك ايكغيك اكسبونونسيال اكس ديريفي ديال اكسبونونسيال اكس. ثاني ايطاب. ثالث ايطاب وي عندي لي بور حيت انا غنستعمل شونجمون دو فاريابل غير مره واحده باش نحسب غير شويه نحسب غير لا غنستعملو غير باش ندوز صافي نحسب لا ما نرجعش. دونك هنا اكس من تيفاري من 0 حتى 1 دونك سا امبليك بان ايكغيك من غتفاري بويسكو عندي دو كلاس سي 1 يعني عندي في دو كلاس سي 1 ستريكشن مونوطون سي بيجيكسيون دونك الكاردينال ديال الكاردينال دونك عندي الحق ندير هاد ليطاب حيت عندي بيجيكسيون في تين بيجيكسيون دونك في تين بيجيكسيون بيجيكسيون دونك عندي الحق ندير هاد ليطاب الثالثه دونك في ايكغيك من غتفاري اكسبونونسيال 0 جيسكا اكسبونونسيال 1 نعوض اكس هنايا اكسبونونسيال 0 شناهي هي 1 جيسكا او دونك هادي ايكغيك غتفاري من هنا جهه دونك تنجي نكتب الانتيغرال ديالي اي 4 اش تساوي الانتيغرال اونتخ ايكغيك. دابا تنهضر على الفاريابل ايكغيك هذا الشونجمون دو فاريابل متنهضرش على اكس نهضر على ايكغيك تنخدم بايكغيك ايكغيك نتفاري 1 حتى دونك هي 1 حتى او دونك فيما يبان لي اكسبونونسيال اكس نعوضو بايكغيك. هنا عندي اكس نخدم بهادي اكسبونونسيال اكس هي ايكغيك سيغ 1 بليس ايكغيك هنا اكسبونونسيال اكس ديال اكس هنا غير كدير ايكغيك دونك هادي دير ايكغيك مزيان. دابا نحسب هاد الانتيغرال قلت لكم بان ايكغيك صغيره بليس نقدر نزيد واحد نقص واحد تخرج ليا صافي نقدر نمشي نحسب حتى نعرف بان ايكغيك زائد مقسوم على ايكغيك زائد واحد غتجي مقسمه مقليديه نقدر نزيد واحد ونقص واحد دونك هي الانتيغرال ناقص هي او دونك هي ايكغيك بليس 1 ناقص واحد على ايكغيك بليس 1 ديال ايكغيك دونك تساوي الانتيغرال ناقص او هي واحد ناقص واحد على ايكغيك زائد واحد طق ديال ايكغيك. دونك بريميتيف ديال هادي شناهي هادي هي إيكغيك وهادي هي الآلان حتى ديريفيت الآلان ديال إيكغيك زائد واحد تعطيني هي واحد إيكغيك زائد واحد دونك فين غير كو إيكغيك ناقص الآلان ديال الفراغ الأصولي ديال إيكغيك زائد واحد الفراغ الأصولي ديال الحوض هادي أونتخ هي دونك شحال تساوي لي هادي تساوي نبدا نعوض دابا بأو هو الأول دونك غتجيني هي أو ناقص الآن ديال أو زائد واحد ديال موجبة دونك نحيد الفراغ الأصولي أو زائد واحد ناقص نحط أقواس نعوض بواحد دابا هي واحد ناقص الان ديال واحد زائد واحد جوج والفراغ ديال جوج هي جوج دونك نكتب جوج هنا نزيد القوس ديال هذا نزيد المعقوف ماشي نجي هنا ندير شو يساوي هاد او غنجيب ليها ناقص واحد هي او ناقص واحد وهنا غتبقى ناقص الان ديال او زائد واحد وناقص مع ناقص زائد ان جوج مزيان الخوت انا غادي بشويه باش نزرب في الحساب دونك هادي مع هادي هي او ناقص واحد وهادي الالان ديال جوج ناقص الان ديال او زائد واحد هادي سينو غير كو الان ديال جوج سيغ او زائد واحد هادي شناهي هادي اي 4 عارف بان الالان ديال ا سيغ بي شناهي هي الالان ا مو الان ديال بي هي اللي خدمت بها هنا